اهلا وسهلا بكم احبابي في قناتكم جمال المرأة العربية للوصفات الطبيعية. وصفتنا النهاردة قوية جدا لتقشير الجسم كله، تبييض الجسم والتخلص من البقع الغامقة. نبدأ على بركة الله. الغامقة وانسي خلايا الجلد الميتة. بوصفتنا النهاردة القوية جدا هتحصلي على تفتيح وتبييض وفي نفس الوقت التخلص من خلايا الجلد الميتة. هناخد اول مكون معانا معلقتين من ملح الطعام. ملح الطعام مفيد جدا في تجديد خلايا البشرة ومفيد جدا في تفتيح البشرة، وفي نفس الوقت بينعم جدا الجسم بصورة حلوة جدا انتم مش تتخيلوها. هناخد عليهم كمان مكون ممتاز جدا وغني بفيتامين سي، وهو معانا زيت الليمون. زيت الليمون متواجد في كل البلدان وموجود عند العطار وسهل تتحصلوا عليه. محتاجين برضو معلقتين كبار من زيت الليمون. طبعا كلنا نعرف ان هو غني بفيتامين سي ومفيد جدا، فلو مش موجود عندك زيت الليمون ممكن تستبدليه بزيت البرتقال عادي جدا او عصير الليمون الفريش. بس طبعا يفضل ان احنا عشان الوصفة بتاعتنا هنحتفظ بيها فترة اكبر ان احنا نستخدم زيت الليمون. اخدت معلقتين كبار بالشكل ده وهبدأ اقلبهم تقليبة خفيفة كده مع بعضهم، الملح بتاع الطعام مع زيت الليمون بالشكل ده. محتاجة ان هو يبقى شبه الرملة بالظبط. كمان هنضيف عليهم مكون حلو جدا لتنعيم الجسم كله وتبييض الجسم بصورة ملحوظة وتفتيح البقع الغامقة، وهو معانا كركم الطعام. معايا ربع معلقة صغيرة من كركم الطعام، ويفضل طبعا ان احنا بنجيبه اعواد حبايب قلبي وبنبدأ نطحنه في البيت علشان خاطر نضمن ان هو ما يكونش فيه اي ملونات، فبالتالي بتسيب اثار على الجسم. تمام. هبدأ اقلبه بالشكل ده زي ما انتوا شايفين اهو. الوصفة سهلة جدا وبسيطة ومكوناتها موجودة عندك وسهل تحصلي عليها. هاخد كمان جل الصبار. جل الصبار حلو جدا ومغذي للجلد وفي نفس الوقت بيجدد خلايا الجلد وبيرطب وبينعم بصورة حلوة جدا. محتاجة برضو معلقتين من جل الصبار او جل الالوفيرا، ولو انت موجود عندك جل النبتة عادي بتستخدميه بكل بساطة. بس اهم حاجة بتغسلي النبتة كويس جدا وبتصفيها وبتبدأي تاخدي الجل وبعد كده بتخلطيه في الخلاط او في الكبة علشان يبقى سهل تستخدميه. ببدأ اقلب المكونات واخلطها مع بعضها بالشكل ده بصورة بسيطة. انا محتاجة ان المكونات تتجمع بس مش محتاجة ان حبيبات الملح تدوب معايا، محتاجة ان هي تبقى موجودة علشان هي اللي هتساعدني بصورة كبيرة على التخلص من خلايا الجلد الميتة وهتعمل تقشير الجسم. الوصفة مناسبة لأي منطقة في الجسم، سواء المناطق الحساسة، الركب، الأكواع، الرقبة، أي منطقة في الجسم نقدر نستخدمها بكل أمان. هناخد كمان معلقة من النشا أو الميزنة، من الحاجات الممتازة جدا في التفتيح والترطيب بصورة ملحوظة، وببدأ أخلطهم كويس جدا مع بعض زي ما انتم ملاحظين قدامكم بالشكل ده، بحيث يبقى معايا قوام متجانس ويبقى سهل جدا ان انا استخدمه، ما يفرولش جامد معايا ولا يسيح. تمام. وهبدأ طبعا اضيف مرطب قوي جدا على المكونات اللي معايا علشان خاطر اتحصل على تقشير وترطيب وفي نفس الوقت تفتيح. محتاجة معلقة من الفازلين. الفازلين زي ما بقول لازم نجيبه براند معتمد وفي نفس الوقت من الصيدلية علشان خاطر يفيد جسمكم مش يضره. هناخد نص معلقة بالشكل ده من الفازلين وببدأ طبعا انزلها في مكونات الوصفة اللي معايا بالشكل ده اهو، وببدأ اقلبها كويس جدا مع بعضها. محتاجة ان كل المكونات تتخلط كويس جدا مع بعضها وتبقى في صورة مكون واحد. المقشر اللي معانا ده من اقوى المقشرات اللي هتفتح معاكي البشرة وتبيضها وفي نفس الوقت هتشيلك كل خلايا الجلد الميتة بكل سهولة بأمر الله. هنبدأ بعد ما قلبنا كل المكونات بالشكل ده زي ما انتم شايفين، هاخد مكون حلو جدا ومتواجد سهل تحصلي عليه وهو الأرز المطحون. الأرز من الحاجات الحلوة برضو، الحبيبات بتاعته بتعمل لنا التقشير وبتشيل خلايا الجلد الميتة كلها. ببدأ اقلب المكونات تانية مع بعضها بالشكل ده اهو لحد ما تتجمع معايا. وزي ما بقول مدة حفظ المقشر اللي معايا لمدة اسبوع بره التلاجة عادي جدا. احنا هنحتفظ بيه في عبوة وبنبدأ بعد كده نقفلها كويس ونخليها معانا في الحمام وقت الاستخدام. هنقلب المكونات كويس جدا مع بعضها زي ما انتم ملاحظين قدامكم بالشكل ده اهو. اتحصلنا على قوام ممتاز هيفيدكم جدا في تقشير الجسم كله والتخلص من خلايا الجلد الميتة. طبعا لو حسيتي ان الوصفة بتاعتك بقت سائلة نوعا ما او حبيبات الملح دابت، بنبدأ ناخد معلقة صغيرة من الملح زي ما انا عملت بالظبط كده، وببدأ اقلب المكونات بحيث اتحصل على قوام
يشبه الرمل بالظبط كده، علشان هيدينا تقشير قوي جدا وهيخلصنا من كل خلايا الجلد الميتة. كده عملنا الوصفة. معانا الوصفة قوية جدا وممتازة وهتفيدكم بأمر الله في تجديد خلايا البشرة بصورة ملحوظة. ده القوام اللي احنا محتاجينه اهو، ممتاز جدا وشبه قوام المقشرات اللي احنا بنجيبها جاهزة من اي محل تجميل لتقشير الجسم كله. طبعا وقت الاستخدام بيبقى قبل الشاور، تمام. ببدأ ابلل جسمي بمية بسيط جدا، وببدأ اخد كمية بالشكل ده وببدأ افردها على الجسم كله بحركات فرك دائرية، بحيث كل المكونات اللي معايا تبقى موجودة على الجسم بالشكل ده اهو، لمدة 10 دقايق. حركات فرك دائرية هتخلصنا من كل خلايا الجلد الميتة، وفي نفس الوقت كمان جلد الأوزة او الجلد الموجود الشعر الموجود تحت الجلد برضو هيخلصنا منها تماما، لان الملح قوي جدا ومع الفازلين بيدينا ترطيب عالي جدا من اول استعمال. طبعا زي ما بقول هنستعملها مرتين بس في الاسبوع وهتلاقوا نتيجة مبهرة من اول استعمال. انتم ملاحظين طبعا الفرق بين الايد اللي انا عملت فيها التقشير حاليا والايد التانية. هتلاحظوا فعلا ان الايد دي كأنها فتحت شوية، وفي نفس الوقت كمان هتحسوا بالملمس بتاعها ان هي ناعمة اكتر. وكل ما انتي تاخدي وقتك في تقشير الجسم كل ما هتحصلي على نتيجة ممتازة افضل بكتير بامر الله. هنعمل مع بعض كمان مرطب قوي جدا لترطيب الجسم بعد استخدام المقشر. المرطب اللي معانا هنستخدمه يوميا قبل النوم وهيديكم نتيجة هايلة، بس لازم لما نصحى من النوم لازم يتغسل فورا، تمام، لانه في مكونات ما ينفعش ان احنا نقعد فيها في ضوء او في اشعة الشمس. اول مكون معانا وهو الفازلين، من الحاجات الحلوة جدا المرطبة للجسم، وفي نفس الوقت بيعالج اي خدوش في الجسم او اي خطوط بيضاء او حمراء، بيدينا نتيجة هايلة جدا في الترطيب بأمر الله. هاخد معلقة صغيرة بالشكل ده من الفازلين، وانتم ممكن يعني تزودوا الكمية زي ما انتم عايزين، لان المرطب ده هنستخدمه بصورة يومية زي ما بقول. وهنستخدم معاه برضو جل الصبار او جل الالوفيرا، وزي ما بقول دايما ممكن تستخدموا جل النبتة بكل امان. انا هاخد معلقتين بالشكل ده من جل الصبار. طبعا جل الصبار من الحاجات الحلوة جدا المعالجة لالتهابات الجسم، وفي نفس الوقت مرطب قوي جدا. هبدأ اقلب المكونات مع بعضها كويس بحيث تتجمع معايا، تتكون معايا في صورة كريم مع التقليب المستمر. هستمر في تقليب المكونات زي ما انتم ملاحظين قدامكم بالشكل ده اهو. وهبدأ اضيف مكون حلو جدا علشان خاطر المرطب اللي معايا يكون غني برضو، وفي نفس الوقت هيفيد معايا في تفتيح البشرة والتخلص من البقع الغامقة. برضو معانا زيت الليمون من الحاجات الحلوة جدا الممتازة، وريحته هتدي تعطير حلو جدا للكريم المرطب اللي معانا. هبدأ اضيف تقريبا معلقة كبيرة من زيت الليمون، وهرجع اقلب المكونات تاني مع بعضها كويس جدا لحد ما تحصل على قوام كريمي يكون ممتاز بأمر الله. وبكده زي ما انتم ملاحظين اتحصلت على كريم رائع جدا هنحتفظ بيه في عبوة، وهنبدأ كل يوم بعد الشاور بنبدأ ندلك بيه اي منطقة احنا عايزين نرطبها ونستخدمه كمان لبشرة الوجه، مفيش اي مشكلة، وهنرطب بيه الجسم كله. شايفين اللمعة بتاعته حلوة ازاي؟ ده غير الريحة الجميلة بتاعته وفي نفس الوقت الترطيب العالي جدا. كده حبايب قلبي نكون خلصنا وصفتنا. بتمنى من ربنا فعلا نكون عند حسن ظنكم. اكيد بحبكم جدا في الله. دمتم في حفظ الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.